السلام عليكم. كلشي كيقلب على القنوات ديال TNT، القنوات الارضية المغربيه. كلشي باغي يتفرج، خصوصا في les matchs اللي كيكونوا ما بين 9 ل 11، 6، كيكون البرد. كاين اللي ما قادرش يمشي للمقهى، كاين اللي ما قادرش يمشي للمناطق ديال ال fan zone الى اخره. غادي نعطيكم جوج ديال الطرق باش تلتقطوا القنوات الداخلية ولا الارضية ديال TNT، بما فيهم الرياضية والاولى. اول حاجه، اللي عنده طبسيل، وهذا الشيء شوف تصنتو مزيان، هذا الشيء كيشد البلايص اللي قريب ليهم الرادار ديال TNT. داك الخيط ديال ال numérique غادي تحيدو من ال numérique، وغادي دير داك ال fiche ديال الارضي في داك الخيط، وغادي تركبو في التلفازه في البلاصة ديال TNT. غادي تمشي لل télécommande ديال التلفازه، وغادي دير ال paramètres، وغادي تقلب على DTV ولا ال AMTV ولا ال ATV. غادي دير فيها recherche، وشوف انت وزهرك، الا استقبلتيهم هي هذيك، ما استقبلتيهمش يعني راه الرادار بعيد عليك. الطريقة الثانية هي عليك بالطبسيل معلم، ولا انت الا عندك معاه تمشي وتستقبل القمر ديال عرب سات، فيه القنوات الارضية المغربية ديال العرب سات. انا غادي نوريكم دابا القنوات اللي كنلتقطها عندي انا بال TNT الارضية بالخيط، وعندي ديال عرب سات. غادي نوريهم لكم بجوج، ونتمنى الفيديو يعجبكم. ديروا ال partage وما تنساوش المعلومات اللي قلت لكم، يعني كل واحد اشنو غادي يدير. الا ما شدلكش داك الخيط اللي نازل من الطبسيل في البلاصة ديال التلفازه، ودرتي ال recherche في التلفازه وما شدلكش، يعني راه الرادار بعيد، يعني ما غاديش يشدلك عليك. الحل الوحيد هو الطبسيل، تجيب معلم ولا انت الا عارف تلتقط القمر ديال العرب سات ودير recherche، وغادي تدخل القنوات. هانتوما غادي نشدهم وتشوفوا la fréquence ولا les fréquences ديال هاد القنوات هادي. وبالصحه والراحة الفراجه ديال كاس افريقيا للامم. تحياتي لكم، ما تنساوش ال partage و les commentaires ديالكم، وعلى الراس والعين. بسلامه عليكم. انتوما هادو هما القنوات ديال TNT، القمر ديال بدر ولا عرب سات. ال fréquence ها هو لتحت. هذه قناة افلام، هنا عندي الاولى، هنا الاولى الارضية. نتوما كتشوفوا التردد، ها هي. نمشيو نشوفوا الرياضية الناقله الكأس أمم إفريقيا. ها هما راه كاينة HD، HD 1، HD 2، HD 3. هانتوما كتشوفوا. هاد القنوات متواجدة في قمر بدر ولا عرب سات، وهذا ال fréquence ديالهم. فرج ممتعة وما تنساوش ال partage. بسلامة عليكم.